السلام عليكم يا ولدي. عليكم السلام يا الخال. كيفك؟ تمام؟ الحمد لله بخير. يا ولدي، انا من الصباح انا وبيتي والله كيسين لنا بيت بتاع ايجار ما لاقين. بس يا الخالة، انت جيتي لأكبر سمساري في البلد دي، ده واحد اسمه كابو. عين تمشي بالشارع ده دغري، اول لفة تقابلك تشيل يمينك طوالي. كويس. بتلقي دكان ناصية بس، بتلقيه هناك. خلاص، شكرا يا ولدي. شنو يا الخالة، ما فيها حاجة؟ السلام عليكم يا ولدي، انت كابو؟ هاي كابو ذاته، خشي في الموضوع طوالي، دايره شنو؟ داير لي بيت. قولي يا بيوت، مواصفاتك للبيت شنو؟ ما عندي لو مواصفات، بس عايزه لي بيت يكون قريب للمستشفى لانه بنتي دي عيانه وبتغسل كلى. البيت موجود والمواصفات موجودة، بيت حاجة مبالغة، وده ما بيت، دي فيلا عديل. خلاص، راح وريني له. رسوم المعاينة 50,000. ليه يا ولدي؟ ليه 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 ليه؟ ما تنقنقي لي هنا، ما تنقنقي لي هنا نهائي، امشي نقي بعيد، ما تنقي لي هنا. خلاص، عايزينه يا ولدي. اديني القروش. لا يا بنتي. يلا وراه قدامي. راح. راه، تفضلي، ما بي جاي جاي. طيب يا خالة، ده البيت ودي المستشفى جنبكم ودي برضو مدرسة جنبكم، شفتوا؟ دي برضو جامعة جنبكم. ده البيت؟ هاي. وبكم؟ والله مليار. مليار؟ ليه يا اخي، انتوا بتستغلوا الناس هو ولا ده شنو؟ شنو ليه؟ انتوا برضه حتى في السير برضه عايزين تنقنقوا؟ انتوا معناه ما محتاجين، ولو محتاجين بتدفعوا اي سير، وانا اصلا ما قاعد اجر الا لناس محتاجين. ده البيت، اذا نفع معاكم خلاص، اذا ما نفع كمان تاني اتصرفوا. خلاص يا ولدي، نعمل شنو يا بنتي؟ نأجره بس. عليك الله يا امي، شفتي الزول ده استغلالي كيف؟ يا اخي الناس دي بقت كعبة شديد يا اخي. والله كعبين شديد يا بنتي، علينا بالدعوات بس، ودعوة المظلوم مستجابة والله يا بنتي. يا اخي الله ياخد حقنا منه يا اخي، يا ان شاء الله بالساحق والماحق والبلا المتلاحق الله. ان شاء الله يا رب يا بنتي، ان شاء الله. ان شاء الله ما يا رب. يذوق لها طعم يا رب العالمين. إن شاء الله شفتي يا رب. تدخل عليه كده تكركب وشفتي تطلع روحه. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا اخي. ده انت انا من غسلتني والله حافظ شخصيتك، انت بيلي تكتب بدون مكنه. الله هو دقيقة. ما في اخويا زول، والله الليله ما بخليك انا. ده ما انا يا اخي. ده انت. ما انا هاي فوق 15 تقول لي تلقاه تجميع يا اخوان، انتم داير حقي بس الليله. افهمكم دقيقة نتفاهم يا اخوان. ما نتفاهم يا زول. دقيقة. والله الليله حقنا بنخلصه. دقيقة نتفاهم يا اخوان، دقيقة بك. ما افكك يا زول، افك كيف يا زول؟ امسك لي الدنيا يا زول، افك كيف يعني؟ شوف الزول، لا شايف انت فوقها قروش كمان اقلع، امسك قلبك، والله الليله حقنا بنخلص من هنا. ها. استغفر الله العظيم، لا اله الا الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا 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 لا، شغلة السمسرة دي انا خليتها يا اخي. نحن ذاته ليه بنستغل في بعض كده؟ الحاجة تكون سعرها مليار بنعملها 3 مليار. يا اخي المفروض نعمل حاجة معقولة، لكن السمسرة دي كان كده والله خليتها. لا اله الا الله، استغفر الله العظيم. كابو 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 كابو. اسمع، في واحد داير عجله. عجله؟ هاي. بشيل منه عمولة 80000. بس ظابط، عندي معك 20%. بديك 10. يا زول انا جايب عندي معك 20%. بديك 10%. يا حبيبنا بس 20 يا صاحبنا. 10، 10%. 20 20. يا زول 10%.